السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى بخير، تكونوا بخير ان شاء الله. معنا هاد الثلاجة LG كما كتشوفوا فيها مشكل ديال ال blocage ديال الثلج. نوريكم دابا، ها هما كيف كيبان لكم الثلج. اول حاجة ان شاء الله غادي نعبروا la résistance ديالها، هي اللي كتشوفوا خارجين منها الخيوط. ها هما، كانوا فيشات راكبين الفوق، كانوا فيشات راكبين، وها هما la résistance. يعني غادي نجيبو المتريكس ديالنا كما كتشوفوا. سمحوا لي، نجيبو المتريكس ونعبرو برونشيت هاد. كما كتشوفوا المتريكس يعني كاينه 29 اوم خدامه، سمحوا لي، 29 كيلو اوم خدامه la résistance ديالنا. كيبقى لنا مشكل اما في هاد la sonde، تقدر تكون هي ما طاقاش. عبرت fusible، عبرت fusible، عطاني بانه مزيان. غادي نعبر la sonde، سمحوا لي ما وريتكمش المتريكس. ها هي la sonde مزيان. يعني حاجة وحده دابا غادي ندير هي غادي نديماري الثلاجة. فاش ديماري غادي نعبر 220 واش واصله هنا ولا لا. الا ما كانش واصله، مشكل ديال la carte.